الرئيس. سيد الرئيس، اليوم سنتوقع أمام المحكمة الابتدائية بتونس. يلزم المجلس هذا يتوقف عليها يا سيد الرئيس. تفضل. اليوم تم إحالة 7 متهمين بموجب قانون الإرهاب على قاضي التحقيق بعد ما استوفوا المدة القانونية تاع التحفظ اللي هي 3 أيام و3 أيام 6 أيام. قاضي التحقيق خليهم بحالة سراح واستدعاهم للمثول أمامه يوم 6 أكتوبر. المتهمين هذوما اساس وعدنا الزميلة والتخفيف التشنج. المتهمين هذوما عليهم آثار التعذيب، تعذيب رهيب بالدخان، بونتات الدخان، آثار تعذيب لدرجة أنه يا سيد الرئيس أستحي باش نقول هاي الكلمة ذي، أما في العورات نتاعهم الدم قاعد يسيل. المحامي نتاعهم عزوهم مساعد وكيل الجمهورية، والسيد مساعد وكيل الجمهورية بعد إجراء فحص أولي بالعين المجردة قال لهم ترجعوا لي غدوة باش نعطيكم تسخير باش تعديوا، لأنه هذه جريمة لا مانع قانونا، لا مانع، اسمها جريمة التعذيب، والتعذيب شديد لدرجة أنه المتهمين ولا اللي هم المشتبه بهم ما نجموش يخفوا على ساقيهم من قوة التعذيب اللي تعرضوا له. ولما خرجوا من قدام، نعاود نأكد عليها هذيا، من قدام سيد مساعد وكيل الجمهورية، وخرجوا من قدام المحكمة وتنحى لهم المنوت وخذوا أغراضهم، وأنت سيدي قاضي محامي قبل ما تكون رئيس اللجنة هذه المجلس هذايا، ايش يصير؟ ما بين المجيون نتاع محكمة من اللي عاطي على محكمة السيف ومحكمة السيف في الكلوار هذاك 3 سيارات ما هياش رسمية سيفيل وفيهم أعوان سيفيل ولا فيهم عبيد سيفيل، يخطفوهم خطفا ويركبوهم يدفعوهم للكهرباء، والكهرباء تجري بسرعة جنونية لدرجة أن المحامية شعرا غفصوها بحضور المحامي وبالتصوير بالآلة المصورة. خطفوهم علاش يا سيد الرئيس؟ خطفوهم خاطر يحبوا يطمسوا آثار الجريمة. هذا كل يصير تجاوز يصير، أما كيف يصير ونعلموا السلطات الرسمية تتدخل، لأنه هذا اختطاف بدون موجب واحتجاز بدون موجب وإخفاء جريمة يتندد بها العالم الكل اللي هي جرائم التعذيب. طيب انتهت المدة أستاذة، عندنا 3 دقائق، انتهت المدة وبلغت صوتك وبارك الله فيك. ترفع الجلسة وأشكركم جميعا، بارك الله فيكم. شيء من الصبر.